خوتي وخواتاتي، هذه هي البادية كما طالبونا وطالبوا يعني تشوفوا البادية وريحه الباديه، وهذه هي البادية ديالكم وديال جميع الناس اللي تيحبوا الباديه. ومرحبا بكم معنا، وما تنسوناش في abonner abonner. تحياتي لجميع الحباب، جميع الناس اللي تيحبوا خوهم ميلودي محسن بوشيبه. تحياتي لجميع الحباب، الناس اللي تيسولوا علينا والناس اللي تيسالوا علينا. خوتي وخواتاتي، هذه هي الباديه، طلبوا منا الباديه، هذا هو البادية وهذا هو البداوي. ومرحبا بكم معنا، وديما مرحبا بكم معنا. خوت، شكون عاقل هاد اللعيبة هادي ديال ملي كنا تنقراو في الابتدائي؟ الاستاذ كان تيقرينا عيجي ما يجيش، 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 عيجي. واخا ندوزو النواره الاولى تنعاودو نجيبو النواره الثانية. هاد النهار الوالد قال لي معمر الشكاره كامل، هو الدراري ديال القسم كاع فرقت عليهم، وفي الاخر جا المعلم. تعرفونا ما عندنا زهر، ولكن قرينا، قرينا وصلنا. انا راه وصلت حتى لبوزنيقه على رجليا شحال من مرة، وصلت شحال من واحد تنعرفو، ولد الحاجة راه ولا طبيب تاعو ديال العينين، مشي تيداويهم تيفقسهم، هيا تيفقسهم، والحمد لله. او يا كامي يا كامي يا كامي، راه النعجة تشخر اللي بغات تشعير خر. خوتي، هذه في خاطر السردية واللي هو والدة التوام، اللهم بارك. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الاخوان. كيف ما تشوفوا معنا بزاف ديال الاصدقاء تيقولوا لي الميلودي علاش ما تصورش لنا الشعير، علاش ما تصورش لنا البادية، علاش ما تصورش لنا بزاف ديال المسائل وبزاف ديال الحوايج، وانت داير لينا ريحه البادية. مرحبا بكم معنا، بغيتوا البادية مرحبا باهل البادية والاصدقاء ديال البادية، ومرحبا بكم وعواشركم مبروكه، وخليكم معنا. كيف ما تشوفوا معنا هذا الحمد لله الشعير، هذا الشعير البلدي، الشعير البلدي الحمد لله. شوفوا معنا راه بدا تيتمر، والحمد لله. الشتا الاخيرة ديال مارس كما تشوفوا معنا في الفيديو، الشتا الاخيرة كيف صبات، الخيرات اللي عطات الشتا الاخيرة اللي صبات الحمد لله. يعني كاين واحد المنتوج كيف ما تشوفوا معنا في الفيديو، واللهم بارك. وديما تنقولوا الاخوان، الفلاحة راه بنت السحاب ماشي بنت الحساب، وما تبقاوش تحسبوا. راه كان معنا واحد الراجل الشيباني يظل يحسب وراه ما جاب والو، بالك مقابل مرتو هو العايديه، وكاينه شي شتا الاخبار، وهي اش تقول لي عاودي ديرها ما كاين والو. عندها واحد المراة عندها واخا تكون الشتا جاية غتشوف في العيديه الشتا تمشي، والعيديه وعرفتي كون صبت العيديه في الليالي، هي اش تقول ليه العربي ياكل ما تشيبوك في الصميم. واحد المراة بحال هادي وباغي الشتا تصب. الحمد لله الاخوان، اللهم بارك، الله لا تسامر خيرات. ما كانش عندك بحال هاد الحمار هذا يا تقول راسك راك عروبي ولا شي حاجة. واش تجيو واش شريف صافي تقلقتي. وهادي هي البادية وهادي هي العروبية، عرفت مالو مخاصم معنا. وخليني خليني اوي اوه كيس هادي ايه شواش داير مربي هي الكبده مالك واحد ضربنا كاع. شو هما هذاك الله يلاه شو هما الا نطلعوا لك باغي تاكلو. تعال تعال خلوك اسيدي كاع تضربوا زيد عاود. اخوان هذه فرينه كيف ما تشوفوا معنا تقريبا يعني كاملة راه فيها غير الام ديال، يعني غير الام هي اللي نايضه، الولد ديال الله جاي طالع وقليل يعني ما كاينش شي ولد. يعني ديما الانسان يبقى ديما يتوكل على الله ويزرع في الوقت ديال الزريعه، ما يبقاش بنادم يتسنى لا حكا الشتا ما صبتش حكا. توكل على الله، راه سماوها فلاحة شي سماوها شي حاجة اخرى. المهم بنادم ديما يتوكل على الله، زرع الارض مزيان، زرع مزيان، حرث مزيان، حرث مزيان، زرع مزيان، تعطيك مزيان الحمد لله. اما لا خليتيها بحال هذه حتى الشهر الاواخر تقريبا، هذه الفارينه هذه تزرعت في الاواخر ديال شهر واحد، مشات تزرع في الاخير ديال شهر واحد، وكان شهر جوج داز عندنا هنا في المنطقة، شهر جوج داز ناشف، يعني شهر جوج تقريبا شهر كامل داز ناشف. حتى شهر 3 الحمد لله الخيرات كاملة كانت شهر 3، والتغيير كامل اللي كان عندنا هنا كله الحمد لله جا في شهر 3، والحمد لله. يعني كيف تنقولوا الحمد لله. كيف تشوفوا معايا هي هذه، الحمد لله الخير موجود الحمد لله، اللهم بارك. خوتي كيف ما تشوفوا معنا هذا هو الجبح ديال النحل، النحل ديال العروبية ضروري من النحل. وهذا البير، الا ما كانش عندك البير في العروبية غيسيب لها مع خويا، كون اكيد ضروري من البير. وهذا العود تنوجدوه للموسم، خزر الجام تيبان العام. وهذه البوطه ضروري من المويها، هذه البوطه ديالنا السيتيرنا المتنقله. وهذه العشه ديال الدجاج، ما كانش عندك الدجاج راه ما عندك والو في العروبية. شوف معايا الدجاجات فينا هما، ها هما اسيدي شتيهم. يلا وهذه النخلة، النخلة اللي عندها سنين من نهار عقلنا لقيناها هنا، الله يرحمك يا جدي. الانسان تيدير علاش ترحم. واش شريفه وا خيتي تما كي عاطينا بدارك، تشوف في داي داي، شوف فيا وقول لي يا خيتي هاد رمضان عندنا شتو طول، طاعت طالع لقدام، كلشي صايم وكلشي كهربائي كلشي ضو. مالكي راشقاش شحال نقول لك، طالع لقدام كلشي طالع ليه الدم، ما عرفتش تقول هادي، تقول نقص على فمو نحيدو ليه ولا ما مالك.